أم، فعلا تستحقين عيدا وأكثر، فيه يكرم تعب سنين وتضحية ليال طويلة بلا كلل أو ملل، بلا تذمر أو شكوى، لأنك تنظرين وتنتظرين قطف ثمار جهودك لتفرحي بما قدمت من هذا الزرع، لتحصدي مجهود تربية وعناية ورعاية ما بعدها رعاية. الحكيم سليمان يؤكد أن حكمة المرأة تبني بيتها، وهذه الحكمة تستمد من رب الأرباب من فوق حيث المسيح جالس، فاطلبيها على الدوام من يد السيد كي ننعم ببيوت عامرة ومجتمع صالح يزينه حضور المسيح في كل بيت. نعم، استمري أيها الأم بطلب هذه الفطنة كي تبنى أجيال تعرف الرب المسيا له كل المجد. وفي هذه المناسبة في عيدك نقول: قيل في الأم مدرسة تعد شعبا لعروق طياب، ونحن في الأم نقول: هي قلب رقيق وهاب، هي العطف والحنان كذا، هي الحب في عالم سراب. ألف أول الحروف هو، فهي الأول عند المصاب، إذا أتت ولا الحزن لا يساكنها أي اكتئاب. هي الأمل لكل يأس، تبعث في القلب الجواب لكل سؤال أيا كان، حضورها يبدد كل ضباب ويثلج الصدر في راحة، تحيي القلوب كقلب الشباب. هي التي تبذل الوقت، تعطي بفيض دون حساب، إذا ابتسمت ولا تعب تفرج من ضيق لرحاب. وما زلنا في الألف سباقة تعدو بلا انسحاب، أم أمينة في الكل تسدي النصيحة في صواب، في ترو وتؤدة، في هدوء بدون صخاب، عطرها يلم كل شمل من القاسين إلى القراب. في عيدها يصدح الطير ويزهر الحقل بمشهد خلاب، منظر يطرب النفس كذا، ينعش الروح يحيي الشياب. ميم مصدر لكل حياة، هي الماء بنت السحاب، هي مسيح تجلى بها، ولدت العذراء رب الأرباب. ومن الميم ما قتل، هو الموت ما من حاب، فمنا من رحلت أمه، لا تحزنوا أيها الأحباب، فلا بد أن أكملت سعيها عبرت الأتعاب، حفظت إيمانها بصبر دون جلبة أو خطاب، حملت وسام النصر خلف الستائر بلا ألقاب، وحين أتت ساعتها رنت برفق بقلب اللهاب. إلى ملاك الرب أتى ليأخذ الوديعة ليفتح الباب، باب السماء شق لها، فالموت واحد وتعددت الأسباب. هنيئا لها من حملت مشعل الحق في أرض اليباب، مباركة هي في النساء، هي السوسنة لؤلؤة الأذهاب. تبقى ذكراها خالدة، تمدح أعمالها في الأبواب، نامت قريرة العين ساكنة في حضن الآب. وما زلنا في الميم، مباركة مريم لها الثواب، أم صنعت أمة بأسرها من حشاها انتفى الخراب. هل تولد أمة بيوم؟ نعم قد تم يا أصحاب، حفظت أحداثا في قلبها، مره سيف دون عتاب، علمت أن ابنها ملك أتى لخلاص ليرفع العقاب. هي امرأة فاضلة وجدت دون النساء تستحق الثواب، إكرامها وصية من العلا، نعم كذا قال الكتاب. دنيا بلا أم جفا، حق دون شك أو ارتياب. كل عام وكل الأمهات بألف ألف خير.